قالت لك في عمرك 45، قلتي راكي في الثلاثينات. شوفي اختي، روحي نبردك، ندحزك عندي ونبردك. روحي، معليش اختي، روحي. شوفي، روحي نقولها لك. الصبري صبري، دقيقة دقيقة ونبردك. صبري، شرب هذا ونبردك دقيقة. اللهم لك الحمد. هي الاولى يا ربي، الحمد لله على النعمة اللي راني فيها. هذه الاولى كاع، الاولى في حياتي باش نقولها، الحمد لله الاولى والزوجه، صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. والثالثة روحي نفهمك. شوفي، عندي 50 عام مصحتي، عندي صاحبي مصحتي، وجهي مجند مصحتي، حاطه بنتي على اسمي مصحتي، حاطه ولادي كاع على اسمي مصحتي، عندي مقابل مع الداعم مصحتي، كل شيء في الدنيا مصحتي ومصحتي ومصحتي ومصحتي، 10 صوالح مصحتي كاع في هذا الشيء مصحتي. حاجة الشابة في هذه الدنيا، ما نقدرش ندخل نعس الناس، نموت نقتل روحي هاك، نجي في روحي قلبه، ندخل نعاير وحده، commenter عند وحده ونقولها خامشه ما تسويش، دايرة فعلا عندك 50 عام 60 عام. هذه الاولى، نقتل روحي اذا كان انا امراة. هذه الاولى. الحاجة الزوجة، ما كان ما دخلني في الناس، نقتل روحي ونعيش عيشه الناس، ما نقدرش، ما دخلنيش، فرحانة بحياتي بعقليتي. الحاجة الثالثه، مانيش نعس الرجال ونعس في الرجال ومشتاقة كاش راجل ولا طيحني كاش راجل. الحمد لله يا ربي، شبعانه وشايحفه ونعرف، تزوجت وعاود في الحلال ونعرف، كي قال واحد الرجال شا فيهم شا ما فيهمش، ما يخلعني حتى ولد المراة في الدنيا، ما يخلعنيش الحمد لله. لقيت كي نرقد نقيس رجل منه ونقيس رجل منا، نرقد اغوغو. الحاجة اللي موراها اختي، ما نظلمش الناس، نرقد مهنية. الحاجة الرابعة اختي، نجيب الجديد ليا انا، ما نعسش الناس شا دير وندير كيفها، نشوف روحي انا شا ندير، فهمتي اختي؟ و naviguer يا زماني اللي باهم شحال من عام هو هنا ما دارش ما درت انا. عندي دويرتي طويلة وعريضه، جيت غير البارح بريطانيا، درت الدار اللي ما داروهاش شحال من عام هما هنا، واحد منهم باهم راه عايش مع صحابه في الطز. عندي خاصة ولادي، الله يخلف على الحكومة بريطانيا، كل شهر تدخل لي في ال compte تاعي، كل شهر نرفد ولادي نروح نوكلهم ونشربهم ونشري لهم. السوشيال ميديا دارتها غير زعاقه قادرة، هاني حبت شحال من نهار تيك توك والفيسبوك. الله يخلي لي Jobcentre، الله يخلي لي Universal Credit، Universal Credit كل شهر تدخل لي.